بسم الله الرحمن الرحيم। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكما بكلمات الله
التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة